مرحبا، اهلا وسهلا فيكم بقناتي. بتمنى اذا عجبكم الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس لحتى تشوفوا كل جديد رح نزله اول باول. اليوم رح نعمل تحلاية كتير سهلة وتقريبا متوفرة دايما عنا. رح نعمل كرات الاوريو بمكونين 2 بس، وباقي الاشياء اللي رح احكي عنها حسب رغبتنا فينا نزيدها او لا. المكونين هن عنا 4 قطع جبنة كيري او اي جبنة قابلة للدهن، بس انا اخترت الكيري عشان ما فيها كتير ملح ومناسبة للحلويات اكتر. وعنا المكون الثاني مثل ما نكون شايفين اوريو، بيلزمنا 4 اكياس اوريو، يعني بيلزمنا 16 حبة اوريو. وهلأ خلينا نشوف كيف رح نعمل هيدا الحلو سوا. اولا بجرن الخلاط او اي مضرب عندكم يا بالبيت، بس اهم شي يكون مضرب كهربائي عشان يسهل علينا الشغل. رح نطحن هالبسكوت كله، ومن بعدها منشوف خطوتنا التالية. بعد ما طحنا بسكوت الاوريو صار عنا بهيدا الشكل، شايفين ناعم كتير. هلأ منضيف فوقه جبنة الكيري ال4 قطع، ومنرجع كمان مرة منشغل المضرب لحتى تتكون عنا عجينة متماسكة، ومنرجع منشوف كيف رح نكفي وصفتنا لليوم. ومن بعد ما حطيناهم بالخلاط مع الجبنة صاروا عنا بهيدا الشكل. هلأ ما قلنا إلا نجيب أي علبة عنا إياها ونفضي هالخليط بكل سهولة. بس أول شي بنتخلص من الشفرة مشان ما نأذي حالنا بالغلط، ومنفضي. هلأ مثل ما شايفين صارت عنا عجينة متماسكة، مجرد من مكونين فقط قدرنا نعمل هيدا المزيج. هلأ بكل بساطة بناخد شقفة قد ما بدنا. طبعا نحن هون بنتحكم بحجم الكرة قديه بدها تكون، بس حبيت ارجيكم قديش سهلة نتحكم بشكلها. شايفين بسهولة تامة، وليكم احلاها كيف عم تلمع طالعة بتجهز. وبنعمل كل هالكرات بنفس الشكل، ومنشوفكن بعد ما نخلص كل هالكرات. من بعد ما خلصنا كل كرات الاوريو طلعوا معنا بهذا الشكل. طبعا انا حبيت شوي كبرها، بس انتو فيكن تعملوها الشكل اللي بدكن اياه. هلا هون عنا كذا خيار، فينا نسوي شوكولا ونغطسهم بالشوكولا ونحطهم بالبراد لحتى يبردوا، وفي عنا خيار تاني انا حبيت اعمله لحتى نغير عن الطريقة التقليدية، بس انه حط عليها فيرميسيل ملون بس بهيدا الشكل، زينة خفيفة جدا، ومنشيلها ومنحطها بالصحن. انا رح اعمل كل هالكرات بنفس الطريقة. بنحط الكرة بقلب الفيرميسيل، وشي انه تاخد زينة بسيطة، وبتطلع عنا بهيدا الشكل، ولا اسهل من هيك. كتير بنصحكن تجربوها وتعطوني رأيكم فيها كمان، وانا بشوفكن من بعد ما نخلص تزيين كل هالفيرميسيل. من بعد ما خلصنا تزيين كل كرات الاوريو بالفيرميسيل الملون، انا تقصدت استعمل فيرميسيل ملون لان طلعت معنا خليط العجينة لون غامق كتير. ما حبيت استعمل فيرميسيل شوكولا بني
لأنه ما بتعود كتير بتبين، وبعدين هيك طالعة بتشهي أكتر، وأكيد رح يحبوها الولاد. وبتمنى إذا عجبتكم وصفتنا لليوم تعملوا سبسكرايب، وتعليقاتكم أكيد كتير بتهمنا. وأنا بشوفكن بوصفة بعد ألذ. وميرسي.